الدين. حمودي انت شاك بيك، اني شاك بيكم انتم الاثنين. اذا الفلوس عندكم السالفة يمي، انا اطمنكم وما لكم دخل، بس طلعوا الفلوس. قاعد اقول لك والله ما عندنا، شنو؟ والله ما ما تصدق؟ شلون بينا هسه؟ هسه تطلعوها لو لا؟ استاذي، الفلوس ما عندنا، وش تدري نسوي احنا قدامك؟ يعني هسه ما طلعون الفلوس، وخر عنه، صير على صفحة وياهم. اسمع ستيفن، هذا اخر كلام، تطلعون الفلوس لو لا؟ يعني ما تطلعون الفلوس؟ ما عندنا اي فلوس، واحنا قدامك، شو تريد تسوي سوي بينا. ها؟ والله العظيم. يعني متاكدين؟ ما عندنا اي فلوس. بس اقسم بالقران، الفلوس بتطلع عده وما تديده عليها، ايده اليمنى اقصها، وعندي شغله بالمحل هنا ما حد يدري بيها. شوفوا شو راح اسوي.